جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف. في هذا الدليل التقني سنستعرض كيفية استخدام جهاز إنوفو يوجا 730 في استثمار العقارات بشكل فعال. لنبدأ بخطوات واضحة تساعدك على تحقيق أهدافك في هذا المجال. التعرف على السوق العقاري. قبل أن تفكر في أي استثمار، يجب أن تتعرف على السوق المحلي. استخدم جهاز إنوفو يوجا 730 للبحث عن فرص الاستثمار المتاحة في العراق. يمكنك استخدام مواقع العقارات المحلية أو التطبيقات المتخصصة لجمع المعلومات. تحديد النوع العقار. هل ترغب في الاستثمار في عقار سكني أم تجاري؟ هذا القرار يعتمد على أهدافك المالية ومدى استثمارك. استخدم الجهاز لتدوين الملاحظات والتحليل. تقييم العقارات. بمجرد تحديد بعض الخيارات، يجب عليك تقييم كل عقار. استخدم برامج مثل إكسل لتحليل تكاليف الشراء والصيانة. يمكنك أيضا البحث عن معلومات تاريخية حول العقار وسعره الحالي. التشخيص المجاني. قبل اتخاذ قرار الشراء، يمكنك الاستفادة من خدمات التشخيص المجاني التي تقدمها بعض الشركات. هذا يمكن أن يشمل تقييم حالة العقار ومعرفة إذا كان يحتاج إلى إصلاحات. التفاوض على السعر. بعد تقييم العقار، حان الوقت للتفاوض على السعر. قم بتجميع بياناتك حول العقار واستخدمها كوسيلة للتفاوض للحصول على أفضل صفقة ممكنة. خدمة الاستلام من المنزل. إذا كنت مشغولاً، يمكنك استخدام خدمات الاستلام من المنزل التي تقدمها بعض الشركات. ستقوم هذه الشركات بجمع المعلومات اللازمة منك وتقديم تقارير مفصلة عن العقار. السعر قبل الإصلاح. بعد أن تحصل على التشخيص والتقييم، ستحتاج إلى معرفة التكلفة الإجمالية للإصلاحات المحتملة. تأكد من احتساب هذه التكاليف في ميزانيتك قبل اتخاذ القرار النهائي. إتمام الصفقة. إذا كنت راضياً عن كل شيء، قم بإتمام الصفقة. تأكد من مراجعة جميع المستندات القانونية والتأكد من عدم وجود أي مشاكل قانونية. إدارة العقار. بعد الشراء، ستحتاج إلى إدارة العقار بشكل جيد. يمكنك استئجار شركة إدارة عقارات أو القيام بذلك بنفسك باستخدام جهاز إنوفو يوجا 730 لإدارة المواعيد والمهام. بهذه الخطوات، يمكنك تحقيق استثمار ناجح في السوق العقاري باستخدام جهاز إنوفو يوجا 730. تذكر أن كل استثمار يحمل مخاطر، لذا كن حذرا وابقى على اطلاع دائم. جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف.